الحمد لوليه والصلاة على نبيه، أما بعد. العقيدة 12، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة. أن الله جل وعلا مميت بلا مخافة وباعث بلا مشقة. يعني لما أمات الله تبارك وتعالى عبدا من عبادي فلا يتخوف من إضرار الذي أماته والاقتصاص من ذويه وأهله وأقربائه. لماذا؟ كما قال الله تبارك وتعالى: ولا يخاف عقباها. ولأن الخوف دليل العزة، وأن الله تبارك وتعالى قادر مطلق منزه عن العزة، كما قال الله تعالى: وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. وكذلك وبالتالي يحشر الله تبارك وتعالى عباده يوم المحشر، يوم القيامة، يوم الحشر، يوم الواقعة، يوم القارعة. لكن هذا البعث، هذا الحشر لا يكون بالمشقة، هي خالية من المشقة، لأنه يقول كن فيكون، لأن هذا صفة الله تعالى. يقول: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يمكن أن يختلج في صدرك سؤال: لماذا قال الإمام الطحاوي رحمه الله باعث بلا مشقة؟ لماذا لم يقل محيي بلا مشقة؟ فأقول: أشار ورمز ولمح الإمام الطحاوي رحمه الله إلى هذه العقيدة، أن الإنسان يكون حيا في قبره. هذه عقيدة أهل السنة والجماعة، أن الإنسان يكون حيا في قبره. فلذا قال باعث، لأن البعث لا يمكن إلا بالحياة. فنحن نقول أن الإنسان يكون حيا في قبره، لكن هذه الحياة ليست ظاهرة، هذه الحياة مخفية، هذه الحياة برزخية، لا ينظر العيون، ولا يدرك الحواس، لا يدرك الأعضاء، لكن هذه الحياة يكون مكنونة في قبورهم. فلذا قال الإمام الطحاوي باعث بلا مشقة، لم يقل محيي بلا مشقة، لأن الحياة لم يزل ولا يزال. فبإذن الله تبارك وتعالى سيجي الكلام بالتفصيل في مسألة وفي عقيدة عذاب القبر وثوابه إن شاء الله تبارك وتعالى. لو تريدون التفصيل والتوضيح بعجرها وبجرها، فعليكم ملف متكلم الإسلام الشيخ محمد إلياس قمن حفظه الله تعالى، الذي يشار إليه بالبنان وعلى صيته في الآفاق. بارك الله في علمه وعمره وصانه الله من طوارق الزمان. ألف ملفا مستقلا وسماه ثواب القبر وعذابه. اللهم باعد بيننا وبين الخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إنا نعوذ بك من سكرات الموت. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت.